سلام. خاصنا نستوعبوا ونفهموا باللي الناس انواع. كاينه ناس كتدخل لحياتك باش تمرضك، وكاينه ناس كتدخل لحياتك باش تخليها احسن، وكاينه ناس بطبيعة الحال كتدخل لحياتك باش تصعبها عليك شوية. في كاع هاد الحالات انت في اختبار، اختبار من الله عز وجل ومن نفسك، اختبار اللي يقدر يهرسك وبسببه غتحبس كل شيء، ولا العكس غتنوض منه وتجمع شطيطك كما كنقولوا وتوقف على رجليك. دير في بالك باللي ماشي كاع الناس اللي غيدخلوا لحياتك ولا اللي داخلين ليها راه كيبغوك. ما كنعممش، ولكن القلة القليلة، حيت الصراحة هاد الوقت كثر فيه الحقد، كثرت فيه الكراهية والنفاق، كثر فيه التصنع والمصلحة. حيت مادام شفت فيك اللي انا محتاج وانت صاحبي، ونهار تكمل ويوصل ليها نهار كتولي ما كتسواش وانسان متعجرف، يوقع اللي بغى يوقع. تفكر باللي الناس طوب وحجر، عرف معاه من تكون وما تعطيش كل شيء باش ما يمشيش ليك كل شيء.